لكم أيها الحضور الكريم، نبارك لكم هذه الليالي المباركة بمولد الإمام الحجة عجل الله فرجه الشريف، وجعلها أيام سعيدة ومباركة إن شاء الله. يا قرآن الصبر بك قلبي بسمل، يا قرآن الصبر بك قلبي بسمل، ورتلك الصبر يا سيدي بسمل، تضمني وهذا صك يا مهدي بس بسمل، تضمني بجندك وتعطف علي، أصلي لك يا مهدي وانت صلي، ودعاءك كل صبح نوره وصلي، إذا أذكر هواك ادعي وصلي على آل النبي بنبرة قوية. اللهم صل على محمد وآل محمد. خشع اشتياقي هل تجيء لمهلة، فالشوق من فرط الغياب تألى، من أين أبدأ فيك سرد قصيدتي، هب لي لأبيات الجلالة وصلة، أحتاج حبر العرش كي أصف الضياء، ودوات حيدر في القصيد وعزلة، وفصاحة القرآن في ألفاظه، وخيال طه عاشقا يتولى، وملامح الأملاك في تسبيحها، وحراء مرسول الإله لليلة، وقصيد عنتر في حروب غرامه، في كل سيف لا يفارق عبله، وملامح الأملاك في تسبيحها، وحراء مرسول الإله لوهلة، وقصيد عنتر في حروب غرامه، في كل سيف لا يفارق عبله، أحتاج وجها فيه لمحة عاشق، والله بالأنوار غير شكله، أحتاج ميزان الهوى لقصيدتي، فقصيدتي دون الهوى مختل، أحتاج كل النور كل الذات، أحتاج المدى ليدلني وأدله، أحتاج كل المفردات لوضعها حتى أخط إلى مقامك جملة، أحتاج كل النور كل الذات، أحتاج المدى ليدلني وأدله، أحتاج كل المفردات لوضعها حتى أخط إلى مقامك جملة، يا مثقلا بالصبر في زمن الردى، خذ قلبي المجروح فيك ودله، خارت قواي وجف صبري ظامئا، هل لي بنورك سيدي ليبل، وأسوح بحثا والدروب متاهتي، أخيار دربي في المتاهة قلة، وبقيت في منفى الحنين لعلني ألقى الضياء، وما يقول لعل، فرأيتني أدنو إليك نقاوة، وبساحتيك القلب يخلع نعله، ولهن وعزلة عاشق متيقن أن اللقاء يحين عند العزلة، هذا أنا في بحر شوق غادر، حلما أراك بنومة مختلة، فأنا إليك كيوسف الجب الذي ناداك عند توحد فتولى،
وأنا إليك كمريم في طلقها وأضعت من ظلم الزمان النخلة. هيا تعال هيا تعال وطهر القلب الذي الدهر والزمن اللئيم أضل. هيا تعال هناك ينتحب الملا وهناك طفل يستباح وطفلة وهناك شحاذ أراد كرامة أعطوه قنبلة تفجر أهله وهنا أب قد أفجعوه بولده وهناك من فقد الضنا في غفلة وهناك والدة تعيش حنينها وتراقب الزمن الطويل بعلة وتنوح تنتظر التلاقي بابنها تمضي وحكم الظلم أصدر قتله. وهنا شهيد عذبوه لأنه عاش الحياة كرافض للذل وهوى كموت الخاشعين لربهم ولقتله لا قاتل وأدل. وهناك سيدة أباحوا هتكها والذنب لم تحفظ نشيد الدولة وهنا سجين قيدوه لأنهم جعلوا مطالبه المحقة زلة وهنا مدينة أحمد قد دنست وهناك أيضا دولة محتلة وهنالك الأقصى محاصر وهنالك الأقصى يحاصر بالأذى والمقدس المحتل غير كمل. وهناك تواصلت يا سيدي باعوا كرامتنا بطبعة عملة. هيا تعال فلا أمان عندنا فالعيش أصبح في الحياة مذلة. أقم الصلاة ودع لعيسى فرصة يأتي وراءك راكعا في طلة. اظهر وأذن بالسماء مجلجلا اظهر فأنت إلى العدالة قبلة. فعروبة الأعراب ماتت سيدي متنا ولا فزع لنا أو صولة. فاظهر كجدك في الطفوف مناديا كندائه هيهات منا الذل.